السلام كبيدات. ايوا اليوم راه النهار ديال نهار الاثنين 8 ايام في رمضان. ايوا كبيداتي انا غادي نشارك معكم الفطور ديالي المتواضع، واليوم الحاجة الرئيسية هي التقليه، وبغيت نشارك معكم هاد الطويصه وهاد الطريسيل وهاد الجبيبينيه. اختي راني خديتهم من اواني شعيب، ها هو المدينة، وكاين واحد الحانوت ديالو، واحد المحل حلو جديد في المدينة ديال اواني شعيب. عرفتي راه داير التخفيض زوين، كيبيع داكشي ناضي، عنده داكشي تبارك الله ورخيص. خديته ب 30 درهم، 30 درهم تبارك الله، عرفتي راه رخيص. ايوا صافي هنايا راني اختي غادي ندير معكم اليوم التقليه البنيات المبتدئات اللي باقيين ما كيعرفوش يغسلوا التقليه. انا غادي نشارك معكم اليوم الكبيدات ديالي المبتدئات، اما العيالات الحادقات تبارك الله راه كيعرفوا يغسلوها. ايوا صافي هنايا راني شديت هاد التقليه وغادي نطيبت واحد المقراج ديال المطايب وغادي نخوي عليها وغادي نخليها ترقد واحد شوية حتى ترطاب ليا ديك الكرشه باش نكرطها. ايوا صافي هنايا راه خليتها كما قلت لكم حتى رطابت شوية. دابا غادي ندوز باش نغسلها وغادي نكرطها مزيان وغادي نحيد. المهم راني نقيت هذوك المصارن وداك الشحم وداك الشي حيدته لحتو. دابا راني نقيتها تبارك الله، شوفوا كيفاش ولات، عرفتي راه كانت حالتها، راكم عارفين نتوما التقليه كيفاش كتكون. ايوا شوفوا كبيداتي دابا، هانتي شوفي تبارك الله، شوفي هنايا، شوفي عرفتي راه كنكرط ونحك ونغسل شحال من مرة. ايوا دابا راني غادي ندوز باش نقطع معاكم. هي فيها شوية ديال التماره ولكن راها كتجي لذيذة، ما نعاودش لكم، عرفتي راه جات بنينه. والله الا داك الطبسيل تبارك الله راه حنا لحسناه مع الفطور. درت عاد التقليه وشوية شلاضه كيف ما شفتوا، راكم شفتوا الفيديو، تقليه وشوية شلاضه وشوية البطبوط والعصير، صافي هادشي اللي درت. ايوا صافي دابا ها نتوما راني قطعتها، قطعت الطريفات. راه كاينه المهم كاينه الريه، كاينه الكرشه، كاين داكشي اللي واحد العيبه حتى هي كتكون حدا القلب، حتى هي كتكون زوينة، فيها واحد اللحيمات رطبين. وكاين واحد شوية د اللحم الراس اللي كان عندي في الفريغو حتى هو جبدته غسلته وقطعته ودرته معاهم. ايوا صافي هنايا راه طابت ليا واحد شوية، طيبتها غير نص طيبة ماشي بزاف، غير شوية باش تهبط شوية ويبقى داك الزيت ديالها. ايوا صافي دابا راني قطعت واحد البصيله، حكيت واحد هنا راه عندي جوج بصلات كبار شوية من دوك البصله الخضاريه كتجي زوينة حتى هي. ايوا هنايا درت شوية ديال الربيع وحكيت واحد 3 المطيشات ودرت تبارك الله راني قطعت واحد الراس كامل ديال الثومه، راس زعما فيه شي 6 ولا 5 ديال الروز. ايوا صافي هنايا راه عندي شوية ديال التحميره، شوية ديال السكينجبير، الخرقوم، الكمون، شوية ديال الملحة، صافي. وغادي ندير هادشي هنايا، غادي نحركو مزيان. شوفوا تبارك الله ديال شحال ديال الثومه كما قلت لكم. دابا غادي نحرك هذاك الشيء مزيان وغادي نسد الكوكوط ديالي وغادي ندير الصفاره، صافي. وغادي نضيف شوية ديال زيت العود، هي واخا كوك راها فيها ليدام، اللي ما بغاش يدير زيت العود ما كتعجبوش يدير الزيت العادية، على حسب داكشي اللي بغى، كل واحد على حسب داكشي اللي بغى. ايوا صافي دابا راني غادي نسدها وغادي ندير الصفاره. ايوا هانتوما الكبيدات ديالي راني حليتها طابت دابا راها طابت. وغادي ناخذ واحد شوية ديال الحامض والزيتون وشوية ديال الهريسه وغادي نضيفو لهاد التقليه، صافي. وغادي نشعل عليها البوطه، غادي نجهدها شوية وغادي تبقى تتعسل. غادي نجهد البوطه باش يلاه يطيب داك الحامض والزيتون وتولي ديك الريحة زوينة. ايوا كبيداتي هانتوما تشوفوا التقليه ديالي كي دايرة. يلا سيروا جربوا هاد التقليه وقولوا لي كيفاش جاتكم. يلا كبيداتي بصحتكم وراحتكم. عرفتي راه جات معلكه ما نعاودش ليكم، والله حتى جات زوينة وبنينه بنينه مع ديك البنه ديال الحامض وديال، عرفتي راه جات زوينة. وديك البصله الخضاريه هي زعما احسن من ديك البصله الخضاريه، احسن من الاخرى، كتجي زوينة في التقاليه. ايوا صافي ها هي جات على زوينة تبارك الله، وجات معسله كليناها كاملة ما خلينا حتى شي حاجة.